السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى يا ربي انكم تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحه جيده. عواشر مبروك تدخل عليكم بالصحه والسلامه وباش كتمناو ويدخل عليكم رمضان ان شاء الله بصحيحتكم وراحه البال. وهذا هو الاساس، هي الصحه والهنا. الا كانوا هاد الجوج راه كاين كلشي. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم فيديو، واول فيديو غادي تلقاو الوصفه ديال الحساسيه اللي درت لبنتي، لان بزاف ديال الاخوات اللي قالوا لي كنعانيو مع وليداتنا خصوصا في البرد. فالله يعطيك الستر، شاركي معنا الوصفه. فغنبدا بها هي الاولى بالنسبه للناس اللي مهتمين بهذا الامر. عاد نكملوا لا فيديو ديالنا. كما كتشوفوا كاين شكيلات زوينين ديال الحلوى. هنا في البدايه الوصفه راه فيها جوج حوايج ساهلين وماشي غاليين، ما كيتطلبوا زعما شي ثمن غالي. هي العلك اللي كيعمروا به صحراوه، كيعمروا به اتاي. معروف عندهم، الا ما كانش هو ما كيعمرش اتاي، هو اللي كيطلق الكشكوشه في اتاي. الناس اللي كيعرفوا شي حد كاين في الصحراء ولا في العيون ولا في الداخله، من الاحسن يجيبوا لهم من تما. الا ما كانش، الا كنتي كتعرفي هنا شي عفطار لي كونفيونس تاخديه من عنده. غير هي راه كاين الدوزيام والبروميير. البروميير انا البنات كيكون عاطي لونه الاحمر. انا علاش كنوريكم وكنأكد باش تشوفوا اللون كي داير. كيكون غادي الاحمر وكيبري بحال شكل النحاس. الدوزيام كيكون بيج، ما كيكونش احمر، كيكون بيض وماشي بيض، بيج. بهذا المعنى هذا كيكون بيج. كتاخذوا العلك وكتدوزوه في المهراز لانه قاصح بحال الشبه. عاد كطحنوه في طحانه وتغربلوه في غربال اللي يكون رقيق. وهذاك الشيء اللي كيتغربل كنخلطوه مع العسل الحره. انا في الاول كنت دايرته مع العسل الحره. فاش قضات لي العسل خديت غير هاد القريعه هذه دايره شي 24 درهم زوينه، وخلطتها مع العلك. هذا هو القوام ديالو. الصباح كتعطيو معلقه على الريق لوليداتكم منين يفيقوا من النعاس، وبالليل معلقه على الخوا. انا بنتي راه دوزت معها المعاناه. الدواء اللي شرباتو ما شربوه حتى شي واحد. كانت كتطلع ليا في النهار شي مرات حتى 2500 درهم ما بين التحاليل والراديو والدواء. ولكن جاب الله التيسير على هاد الدواء وعطاتوني هاد الوصفه. عطاتها لي جارتي حتى هي جرباتها لبنياتها وقالت لي جربيه. وشحال من عام وهي كتقول لي ديريه. راه العلك كان راجلي كان باقي هكا كيمشي للصحراء، كان شيفور، كان هو كيجيبوا لها وكانت كتقول لي ديريه لبنتك ديريه لبنتك. انا كنبقى اليوم غدا وتبع الطبيب والدواء. ولكن هاد المره فاش طاحت طيحه خايبه ومرضات مرضى خايبه جربته لها والحمد لله النهار الثالث كيبين الفرق. جربوها وردوا عليا الخبر. هنا اول حاجه كنقول لكم دائما فاش كتكون عندي كوموند مثلا اللي فيها الحلوى فيها الفقاس، اول حاجه كنبدا فيها الفقاس. انا في الليل كنت خدمت الشباكيه شبكتها والصباح كنقليها. ولكن هنا قبل ما نبدا القليان غنحيد الفقاس ندخلو للفران باش منين يطيب نغطيه ونخليه يبرد على خاطرو. وفي العشيه عاد غنطيب الصابلي. هنا غادي ندير عجنه. عندي 8 ديال البيضات، 2 كيسان ديال الزيت، 2 كيسان ديال سنيده، كاس ديال الماء زهر، وساشيه ديال الارزه ديال الزهر، قبيصه ديال الملحه، والنافع وحبه حلاوه نتوما والذوق ديالكم، وجوج خمارات ديال الحلوى، والطحين على حسب الدقيق. هذا هو الفقاس اللي كنخدم به دائما. غير هو بزاف ديال البنات كيقول لك كيطرطق. راه كاين بزاف ديال الحوايج اللي خصنا نردوا معاهم البال باش ما يطرطقش. هاد النافع وحبه حلاوه البنات ملي كنخدم الشباكيه وكنطحن النافع وحبه حلاوه، هذاك اللي ما كيتطحنش كيبقى بحال الحبيبات رقيق ما كنلوحوش. كنغربل كنحيد هذاك اللي مغربل كنديرو في الشباكيه، والاخر كنديرو في البواطه وكنديرو في الكونجيلاتور كنخدم به الفقاس. هنا كتشوفوني خدامه بالطراب. راه ضروري ومؤكد من اسباب نجاح الفقاس ان السنيده خصها تذوب تماما، ما نبقاوش نحسوا بها كتغزز حتى كيذوبوا مزيان. عاد كندير كاس ديال الزنجان الخضر وكاس ديال اللوز خضر ما محمرين ما والو. هذه اول حاجه. ثاني حاجه انا كنقص على راسي الخدمه، لان الواحد راه كتضلي النهار كله في الدليك ها الشباكيه ها الصابلي. راه ولا القسم ديال الكتاف كيطيحوا. علاش كنقول لكم راه حتى شي حاجه ما سهله. حتى كنخلطو مزيان كنعاوني راسي بهذاك الطراب. عاد كنولي نعجن بيديا. هنا صافي فاش تخلطوا العناصر مزيان ودابت سنيده، غادي نزيد 2 ساشيات ديال الخميره ديال الحلوى وغادي ندير الدقيق. هنا الدقيق كتدخل ما بين 850 غرام حتى ل 950 غرام حتى الكيلو، على حسب الدقيق واش كيشرب ولا ما كيشربش. انا كنخدم بالاتقان ما كيشربش. شي مرات تاخذ ليا العجينه حتى الكيلو ديال الطحين. وكل اخت والطحين اللي كتخدم به والمدينه اللي فيها واش عندهم هذه النوعيه ولا ما عندهمش. وكل اخت على حسب البيض اللي خدمت به واش كبير ولا صغير، لانه ولا كبير غادي يهز كميه كبيره ديال الطحين، كان صغير ما غاديش تدخل فيه هذا القياس هذا ديال الطحين.
وكل اخت والكيسه اللي خدمت بهم ديال الزيت وديال المازهر، واش كبار ولا صغار. صافي بقيت بحال هكا، غادي نبقى نزيد الطحين شويه بشويه. حاجه اخرى اللي كتخلي الفقاس يطرطق هو انكم كديروا العجينه قاصحه. العجينه ديال الفقاس ضروري ومؤكد انها تبقى تلصق شويه في اليدين باش ما تطرطقش وما يجيش العجين مدقس من الداخل. هذه تاني حاجه، كما قلت لكم ضروري سنيده الذوب، وتاني حاجه ضروري العجينه ما تكونش قاصحه، تكون خفيفه. هنا صافي فاش كنشوف ان داك العجينه خدات القياس ديالها ديال الطحين، كنمسح بوطاجي مزيان، كنرشو بواحد شويه ديال الفورس. علاش كنرش؟ لان العجينه باقا كتلصق، كنعاون بهذاك الفورس باش ما تبقاش تلصق ليا في يدي وما تلصقش في البوطاجي. هنا فاش كنديرو فوق من البوطاجي وكنجمعوا العجينه وما تدلكوش، ما تكثروش دلك على العجينه. صافي كنغسل يديا وكنقسمها وكنحربلها وكنديرها في لاطه. غير من تكونوا تحربلوا ضروري الحربوا خبطوه مع البوطاجي باش ما يبقاش الفقاس فيه الفراغات من الداخل. كنخبطوه واحد المره ولا جوج وكنحربلوا على حساب اللاطه اللي عندنا والفران. انا هزت ليا هنا 3 ولا كراهم كبار لان عندي اللاطه ديال الفران كبيره والفران كبير. هنا خديت بيضه درتها مع النكهه ديال القهوه. انا ديما كنقول لكم كنفضل انني نخدم بالنكهه ديال القهوه لانها كتحيد الزفوريه ديال البيض نهائيا وكتعطي اللون للفقاس زوين. كندهنو مزيان مزيان ومن بعد كناخذ واحد الفرشاطه وكنشرطو. هنايا تقدروا نتوما ما تشرطوش، ترشوه غير بالزنجلان اولا ترشوه باللوز ايفيلي، كل واحد وجهدو وكل واحد داكشي اللي متوفر عنده في الدار. هنا بالنسبه للفران انا راه في هاد الاثناء ما شاعلاش، بارد. من تدخلوا الفقاس للفران يكون الفران بارد كنحطوا اللاطه. حاولوا ما امكن الا عندكم هذوك الحديدات اللي في الجناب الفوق، نحاولوا اننا نبعدوا اللاطه على العافيه، ما نحطوهاش مباشره في اللاطه في ديك الطوله ديال اللي تحت منها العافيه. كنحطوها في هذوك الحديدات اللي كيكونوا في الجناب، كندخل تما اللاطه، عاد كنشعل الفران ما يكونش ناقص بزاف وما يكونش مجهد، العافيه تكون متوسطه، ونسدو باب ونخليو باب محلول مفوج، ماشي محلول كامل ولكن مفوج واحد شويه، لان من الاسباب ديال الترطيق ديال الفقاس هو انك تبقى الفران كيكون مزموت، فهذيك الحراره هي باش كيطرطق الفقاس. فحاولوا ما امكن تنفسوا ديما، خليو الفران يكون منفس. هنا صافي ساليت دخلته الفران، قليت الشباكيه، غسلت ماعني، غديت وليداتي، المهم دوزت النهار. هنا في العشيه غادي نعجن الصابلي وغنطيبو. انا حيدت عليا الخدمه لان كان عندي النهار الثاني لا كوموند خاصها تخرج. هنا عندي 3 ديال العجنات ديال الصابلي، ولكن بالنسبه للمبتدئات ما تزربوش وديروا 3 ديال العجنات دقه واحده. حاولوا ما امكن تخدموا عجنه بعجنه باش ما تغلبوش. انا كنخدمو يعني ولفتو كنخدم مره واحده. هنا غادي نخدم بلا بريري، انا حيدت مارغارين وليت كنخدم بلا بريري من الاحسن. هنا درت 250 غرام من هذه، حيدت منها النص، والبوطه الاولى اللي فيها 500 غرام درتها كلها. صافي هنايا غادي ندير 2 كيسان ديال السنيده وغادي نزيد 3 الكيسان عفوا ديال السنيده. كل عجنه يعني كل 250 غرام ديال الزبده فيه كاس ديال السنيده وكاس ديال الزيت و2 بيضات. هنا كما شفتوا درت قبيصه ديال الملحه، درت 3 الكيسان ديال السنيده في 750 غرام ديال الزبده و3 ديال الكيسان ديال الزيت. 250 غرام الا درتو 250 غرام ديال الزبده غادي ديروا كاس زيت، كاس سنيده، 2 بيضات. هذا هو القياس ديال العجنه، لان بزاف ديال البنات كيقولوا لي وديك العجنه اللي كتشاركي معنا اللي فيها 4 ديال الزبده، 2 كيسان ديال الزيت، 2 كيسان ديال السنيده، 4 البيضات. هذيك العجنه البنات كنخدمها فاش كتكون عندي كوموند ديال بلاطوات اولا عندي ديال الكيلوات بزاف. اما ملي كتكوموندي الكليانه عجنه يعني 250 غرام، 2 ديال البيضات، كاس ديال الزيت، كاس سنيده اللي خرجاتو ديال الكليانه. هذا هو الفرق ما بين الكيلو والعجنه، لان بزاف كيقولوا لي راه شاركتي معنا عجنه فيها 4 ديال الزبده، 2 زيت، 2 سنيده، 4 ديال البيضات، وهذه ما فهمناش. هذيك البنات ديما كنخدمها فاش كتكون عندي كوموند ديال البلاطوات اولا الكيلويات كتار، ما كتكومونديليش عجنه. اما فاش كتقول لي الكليانه بغيت عجنه كديروا 250 غرام ديال الزبده، كاس ديال الزيت، كاس سنيده، 2 بيضات اللي خرجاتو فينيتوه كتعطيوه لمولاتو. هذه هي المقادير ديال العجنه. هنا عندكم ديروا هاد الخدمه اللي درت في المارغرين، لان كونوا اكيدا غتمحلوا مع الزبده. فاش ديروا مارغرين خدموا مزيان مارغرين مع السنيده تتولي كريميه، نزيدوا الزيت وندخلوا الزيت مزيان، عاد نزيدوا البيض. لابريري زوينه في خدمتها بحال الزبده ديال العبار، كندير كلشي دقه واحده كنخدمهم، عاد كنزيد البيض وكنزيد هنا الجليكوز. هنا كما شفتوا انا درت النكهه ديال الليمون لانها كتعطي اللون للصابلي رائع. هنا تقدروا تزيدوا النيدو محمر، الكوك محمر، هيرنيس مطحون ومغربل حتى هو تزيدوه.
انا خدمت غير بالنكهه ديال الليمون وزبده لا بريري، وجات عجينه خطيره. راه غادي تشوفوا الصابلي منين طاب كيجا. حاجه واحده اخرى، منين تكونوا تخدموا المقادير ديال الزبده والزيت والسنيده والبيض، خدموه كيف ما بغيتوا، لعبوا بالعجينه كيف ما بغيتوا. ولكن منين تبداو تزيدوا الفورس راه خاصكم تكون يديكم حنينه مع الصابلي، ضروري مؤكد، لان هادو هما الاسباب اللي كيخليو الصابلي يتكمش. هنا كيف ما شفتوا انا راه كنخوي طحين ولكن ما كنعجنش، غير كندي العجينه من هنا ومن هنا، ما كندلكهاش، يدي راه مسرحه ما مجموعاش، كنبقى نديها من هنا ومن هنا حتى كنحس ان العجينه دخل فيها القياس ديال الطحين، وكنبدي كنجمعها في الجنب ديال البانيو، ما كندلكش، غير كنرد وحده حاجه على حاجه، يعني كديها على اليمين وعلى اليسار، وكنبقى ندي العجينه على بعضياتها. اما راه الا دلكتو راه كونوا اكيدين غطبعوا الصابلي غيتكمش، غادي الشكل ديالو غيديفورما في الفران. هانتوما كتشوفوا انا راه ما قطعتش الفيديو باش تشوفوا انني راه ما كندلكش، راه غير كنجمع العجينه على بعضياتها. اما لا دلكتوها راه صافي مشيتو. راه ضروري كنقول لكم دائما الصابلي اون فوا نبداو نزيدوا الفورس راه خاصكم تحنوا فيه كيف ما نقولوا، لان هذا هو السهل الممتنع في الصابلي. كيبان لك سهل ولكن راه غير الا فوتي له القياس في الدليك راه صافي مشى. وما تزيدوش الطحين اكثر من القياس، شويه بشويه، ما نديروش العجينه قاصحه وما نخليوش العجينه خاصها الطحين، لان الا كانت باقا محتاجه الطحين غتمحنكم في الخدمه، والا نشفات غتمحنكم، لان لا نشفات غادي نضطروا نزيدوا فيها الزبده، ولا زدنا الزبده غادي نوليو دلكنا العجينه اكثر من القياس. انا راه ما كنخليهاش ترتاح نهائيا، كنخدمها مباشره كيف ما تشوفوا، غادي نبدا ندلكها، غادي نطلقها عفوا. هنا كما العاده انا ما كنديرش الطحين نهائيا، كنخدم العجينه ما بين جوج بلاستيكات. انا الصابله البنات راح حطاه معكم ماشي مره ماشي جوج، وكنعاود نشرح فيه باش البنات كيفهموا، لان بزاف ديال الاسئله كيجيوني على الصابلي. هنا كما شفتوا انا خديت العجينه غادي نطلقها ما بين جوج بلاستيكات، ونطلق القياس اللي بغيت. الا كانت غادي نلصقوا حبه مع حبه ضروري يكون رقيق، كانت غادي نديرو غير شكل واحد فوق منه موتيف ديال الشكلاط صافي كنديروه ما غليظش وما رقيقش. منين كنطبعو وكتشط لنا العجينه غير بالبلاستيكه كنجمعوا ديك العجينه على بعضياتها، ما كندلكوهاش، غير كنجمعها بالبلاستيكه، وكناخذ شويه من هذيك العجينه اللي بقى عندي في البانيو جديده وكنزيدها فوق من هذاك العجين وكنورق. وعاوتاني نفس الطريقه منين كنطلق ونطبع كنجمع العجينه بالبلاستيكه وكنزيد فوق منها عجينه جديده من هذيك اللي في البانيو. اما الا جمعتوا العجينه ودلكتوها بالمدلك غادي تبدل الشكل ديالها في الفران. حاجه اخرى، منين تكونوا كديروا الموتيف اللي غتخدموا فيه فوق من الصابلي ما تديوش الموتيف وتردوه، غير كنضرب بيديا وكنهز. الا بقيتو كتحركوا الصابليه من بلاصتها راه غتعواج. راه هذه هي خدمه الصابلي. راه الصابلي امتاش كتوليو متمكنين منه بالمداومه، يعني اللي كيخدم الصابلي ويعاود دائما ما كتبقايش تهزي له الهم، كيجيك بحال اللعب. هو الصابلي رغم انه فيه ثمره، ولكن الا كنتي انت عزيز عليك هذا الدومين غادي يولي عندك متعه، لانك كتبقاي تلعبي في الفينيسيون، كتبقاي تلعبي في اللوينات، كتبغي هذا الشكل ما يكونش بحال هذا الشكل. وانا ما نكذبش عليكم، انا خدمتي ما دايراهاش ما دايرها زعما شي حاجه اللي غير خاصني نخدمها باش ندخل الفلوس، قد ما دايرها حب. انا الصابلي وخدمه كامله كتعجبني، يعني انا كنبغي الصابلي اللي خدمته اليوم ما نخدموش غدا، والشكل اللي درته اليوم انا الشكال علاش كنعاودهم لان الناس كيهزوهم وكيصيفطوهم كتقول لك بغيت بحال هذا الشكل. وان شاء الله غنشارك معكم شكيلات جداد والجديد في الصابلي بنكهات اخرين وفينيسيون اخر. صافي الصابلي كما شفتوا طبعته كملت الشكيلات كاملين اللي عندي، كانت عندي كميه كثيره، وصافي دخلته للفران ساليته مع شي 12 تاع الليل، جمعت الكوزينه ومشيت نعست. هنا البنات راه الصباح بكري فقت نيشان للصابلي، يعني الصابلي ملي كتكوني طيباه ومهنيه منه كتكوني فرحانه. غير يمين تخرجوه من الفران كنحل واحد البلاستيكه وكنغطيه وكندير فوق منه زويف. الا كنتو زربانين به ديروا له بلاستيكه وديروا واحد الزيف يكون فازق وحطوه فوق منه واحد الساعه وقطعوه. الا كان عندكم الوقت كندير غير بلاستيكه وكندير غير واحد زويف ناشف وكنحطوه على جنب حتى لا غد ليه ونقطعو. انا هنايا بالعاني قطعته معكم كامل باش تشوفوا ان ما كتهرس منه حتى شي حاجه وساهل في التقطع ديالو. غير هو الصابلي ماشي نشمعوه ونخرجوه، راه خاصو ياخذ حقه في الطياب. فاش نقلب الفقاس من التحت داك الحربول ديال الفقاس يبان لي اللون مذهب
ومي كينحس به الذهب من التحت كنهبطو لتحت وكنخليه يتحمر شويه. راه من الاسباب اللي كتدخلي الفقاس يتحمر في الفران وكتبان لك الفقاس عواجد انه ما واخدش حقه في الطياب. المفعول ديال الخميره كيكون باقي خدام، يعني ملي كتكون باقي عجينه الفقاس باقي عجينه من الداخل، ملي كندخلوه يتحمر راه بطبيعه الحال غادي يعواج. الفقاس اسهل طريقه للتحمير هي انكم ديروا له الطياب ديال الصابلي، كنديروا الفوق العافيه تحت منه. فاش كنقلب الفقاسه من التحت كتبان لي الذهبات كنهبطها لتحت وكتحمر من الفوق، ما كنتمحنش معاه. هنا صافي ساليت الفقاس. حتى اللوز كونكاسي كنت صايبته نهار قبل، فسخت اللوز وطحنته وحمرته في الفران. ما بقاش كيعجبني نشريه، كيعجبني نصاوبو لانه ديال الدار كيجي رقيق. صافي الفقاس دخلته الفران، جمعت الكوزينه غادي ندوز باش نصايب لي موتيف ديال الشكلاط. هذه هي الخدمه اللي منظمه. راه كوني اكيده غتبقاي تروني في الخدمه وتجبدي صابليه من هنا وحلوه من هنايا، فكوني اكيده انك غادي تعصبي وما غتكمليش الخدمه. فمن الاحسن نكمل الصابلي كامل ونكمل الفقاس ونصايب لي موتيف ديال الشكلاط كلهم، كنجمعهم في واحد السوبيره وكنحطهم على جنب. ملي كنبدا نلصق الصابلي كنلقى كلشي واجد عندي. هادو هما انا الشكيلات اللي احتاجيت في هاد لا كوموند هذه اختارتهم السيده. صايبتهم وجدتهم تا ساليت وعاوتاني جمعت الماعن وجمعت الكوزينه. عاد فينيت الصابلي تقريبا بديتو الصباح مع 8 وصايبت الموتيف ديال الشكلاط وفينيت الصابلي وقطعت الفقاس 3 كانت لا كوموند ديالي واجده. فنتمنى انني كنكون عطيتكم ولو شويه ديال الافاده في هذا الفيديو هذا. وكنشكر بزاف البنات اللي دخلوا جداد للقناه، كنقول لهم مرحبا والف مرحبا بكم. والناس القدام راه الدار داركم وانتم ماليها، لان بزاف ديال لي زابوني تزادوا ان شاء الله. ما بقى لنا والو نكملوا 23,000 ابوني، فرحانه بيهم. واخا انا راه ماشي مجتهده في القناه وكنتعطل بزاف، ولكن بحكم كتكون عندي الخدمه ومثلا كتكون عندي الشكلات معاودين، مثلا الشباكيه كل نهار الصابلي، فما كنبغيش نبقى اللي حطيته اليوم نحطو غدا. انا كنبغي الا حطيت فيديو تستافدوا منه، ما كنبغيش غير نحط فيديو خاوي كله يدوز غير تخربيق وهضره. في داكشي علاش كنغبر. وملي كيكون عندي الضغط ديال الخدمه ما كيبقاش الوقت لا المونتاج ولا التصوير، كتبقاي تجري غير باش تكملي لا كوموند في الوقت وتعطيها لمولاتها. هنا البنات بالنسبه لهذا الشكل احسن حاجه تلصقوا بها هي الشكلاط دايب، لان ملي كتحطوا الشكلاط دايب كيتفيكس هذاك الشكل ديال الشكلاط في ساعته. اما الا درتو ناباج وغليكوز كتبقى تلعب. هذا الشكل كامل حيدته ودزت للشكل الثاني. الصابلي كما شفتوا كيجي لون واحد، تحميره وحده، ردوا معاه البال وخليو الصابلي ياخذ حقه في الطياب. هذا الشكل الثاني، هذا الشكل ديال القليب حتى هو ساهل. كتغطسوا النص ديال الصابليه في الشكلاط والنص الثاني كيتدهن بالغليكوز وناباج والنكهه، وكندهنوه وكنديروه في اللوز كونكاسي او لا الكاوكاو. بالنسبه لهذا الشكل باش يجي مفيني وما يعذبكمش كنديروا واحد 6 ديال الحبات، غير كنكملهم كنهزهم وكنبدل لهم البلاصه باش هذاك الشكلاط ما يبقاش مخسر لكم المنظر ديال الصابلي وتجي الصابليه مفينيه راسها براسها. كنديروا 6 ولا 7 كنحيدهم بلاصتهم، ناخذ الورد اللي كنكون انا ديجا حليته من قبل، كندير هكا كل وحده كندير فيها وحيده ديال الورد، وكندير فيها مثلا البافو او العقيق وكنحطها على جنب حتى كينشف كامل. كنبقى غادا بهذه الطريقه حتى كنكمل الصابلي كله حتى كينشف مزيان. عاد كنولي الجهه الاخرى كندهنها بالغليكوز. هنايا انا درت 2 معالق كبار ديال الغليكوز و3 ديال المعالق ديال الناباج ونكهه ديال الليمون اولا ديال الحامض. تساليدو كما شفتوا. عاد كنبقى ندهن الجهه الاخرى وكندير لها اللوز كونكاسي. هذا من اسهل الاشكال اللي ما كيحتاج لا موتيف ديال الشكلاط لا حتى شي حاجه، كتخدمي غير بحال هكا. ولكن من اكثر الاشكال اللي كنخدمهم بزاف وكيطلبوهم كلياني. حاجه اخرى النظام في الخدمه. كما شفتوا انا راه غادا شكل بشكل، ما كنبقاش نقز من حاجه لحاجه. كنكمل الشكل الاول عاد كندوز للشكل الثاني وانا غادا. هنا غادي ندوز للشكل الثالث. هو هذا راه ديجا خدمه معاكم. هذا كيجي دائري. كندهن بالغليكوز وناباج هذاك الخليط اللي شاركته معكم. كنلصق هذاك الموتيف ديال الشكلاط الدائري. هنا انا دايره 5 دراهم ديال الكركاع، 5 دراهم ديال اللوز ايفيلي، 5 دراهم ديال لي فخوي كونفي. درتهم في مقيله، درت معاهم معلقه ديال الناباج، معلقه ديال الغليكوز والنكهه ديال الحامض. خليتهم حتى تجانسوا مزيان فوق من العافيه وحيدتهم. ملي كنكمل هذاك الصابلي كامل كنلصق فوق منه الشكلاط، كندير فيه هذه الحشوه هذه وكيجي خطير بزاف. صافي بقيت غادا معاه بحال هكا. انا غير كنقول لكم علاش كنقول ناكد على النظام في الخدمه، ما نبقاوش نرونو. كما شفتوا انا هذا الصابلي الدائري كامل دهنته كله ولصقت فيه الشكلاط.
عاد غندوز باش غادي ندير ديك الحشوه اللي في الوسط. ما نبقاوش نمشيو من حاجه لحاجه، لان بحال هكا غتعصبوا في الخدمه وما غاديش تساليوها. اما ملي كتكوني منظمه وكيكون كلشي نقي حداك والكوزينه مجموعه وانتي عارفه راسك اشنو كديري، ما كتعذبيش في الخدمه وحتى الخدمه كتجي نقيه. واكثر حاجه كيأكد عليها الكليان هي الفينيسيون، لان اول حاجه كيحكم عليها على خدمتك هي ملي كيحل البواطه وكيبان له الفينيسيون نقي. عاد كنشوفوا المذاق من بعد، لان علاش كنقول لكم دائما لعبوا على الفينيسيون. هنا الشكل ما قبل الاخير، لا هذا الشكل الرابع. هذا ساهل. هذيك الوريده اللي شوني في كنت كنعمرهم بالشوكولات، كناخذ الفوق كندير غير نقيطه فين غنلصق الشوكولاته، والتحت كندهن النص التحتاني ديالها حتى هي كتجي راقيه في المنظر ديالها وكتجي زوينه. خصوصا هاد الصابلي كيطيب فوق من الطابيه ديال البافوني كيجي اللون خطير. كما قلت لكم الصابلي مذاق والطياب ديالو حتى هو كيلعب دور كبير. ما يمكنش تاخدي الصابليه محروقه مع الجناب وبيضه من الداخل، كتكون طيبه طياب على خاطرها واللون كيجي مذهب. خصوصا انا علاش كتعجبني نخدم بالنكهه ديال الليمون، لانها كتعاون في اللون ديال الصابلي. كما شفتوا كنبقى نخدم هكا، يا اما كندير 8 ب8 اولا ب10 ب10، كندهنهم كاملين، كنلصق الشوكولاته، كندير لهم اللوز عاوتاني وكنرجع نخدم الكميه اللي بقات. هنا هادو هما جوج شكيلات ثاني، يعني بحال الا 3 د العجنات خرجت منها 6 د الشكال. صافي هنايا غادي نبقى غادا بحال هكا. ساليت هذا الشكل غادي ندوز للجوج شكيلات الاخرين، حتى هما كيجيو زوينين وساهلين. يعني راه ماشي شي حاجه معقده كما نقولوا حنا شي حاجه واو، ولكن راه شكيلات ملي كتشوفيهم كيجيو شكيلات راقيين وزوينين. هذا هو الشكيلات الثانيين. غادي ندوزو لهادو. هذا شكل دائري عادي طيبته فوق طابيه عاديه، كندهنو كامل بهذاك الخليط ديال الجليكوز وناباج ونكهه ديال الليمون، وغادي ندير داك لي موتيف في الوسط، وغادي ندير له اللوز في الجناب. ما كاينش مسهل منه، هذا اسهل حاجه. غير انا كما كنقول لكم راه ملي كنشارك معكم فيديو مثلا 3 4 ديال الوحيدات، انا راه ما كنخدمش هكاك، راه كندهن مثلا واحد 10 15 حبه، عاد كنولي نلصق موتيف ديال الشوكولات وكندير له اللوز في الجناب وكنرجع نكمل، وكندير لاطه حدايا وكنبقى نحط فيها هكذا. كنبقى غادا بالخدمه باش حتى انا ما كنتعصبش. واخا انا الصراحه اكثر حاجه استفدت منها من هذه الخدمه ومن الحلوه هي انه ولات عندي واحد بروده الاعصاب. ما كنتش هكذا، انا كنت اكبر عصبيه، ولكن راه ملي رجعت كان فيني حبه بحبه ديال الصابلي وكنعطي الخاطر لكل وحده. والله القسم ما بقيت كنعرف شي حاجه سميتها نتعصب او نشعل دغيا. المهم هذه الحاجه اللي عاوناتني في حياتي، هي ان الحلوه كتعلمك الصبر. باش تقولي لي مثلا غتاخدي مثلا واحد 300 حبه غتفينيها وحده بوحده، فضروري كتعلمي الصبر. هنا الشكل الاخير الشكل المربع، نفس الشكل دهنته كامل بداك الخليط ديال الجليكوز وناباج، وكنلصق هذيك الشوكولاته في الجنب وكندير له اللوز كونكاسي مع الجناب، يعني نفس الطريقه اللي درتها مع الشكل دائري. هذاك الشوكولات اللي مربع راه ماشي داك اللي كيتباع واجد لصقته، راه غنوريكم البلاستيكه ديالو، راه حتى هي بحالها بحال هذوك الاخرين. هذه كتعمروها بالشوكولاته بيض وكندخلها للثلاجه، ملي كيشدوا راسهم كنحيدهم. هنا من بعد ما كملت الصابلي كامل دهنته بالناباج والكليكوز، لصقت له الشوكولاته ديك البيضه مربعه ودرت له اللوز. راكو كتشوفوه محطوط في اللاطه لهيه. كندوز كنبقى ناخذ بحال هكا كنستفهم فوق من البوطاجي هكا 16 حبه اولا 20 حبه. خديت واحد البانسو رقيق دهنت هذيك المربع من الداخل بالجليكوز والناباج، وكناخذ بات داموند، خديت عجينه اللوز درت فيها ملون صفر، راه كيكون غبره، كدلكها مزيان حتى كيتخلط كيتجانس اللون مزيان، وكندير ديك البابيون كنحطها وكندير عقيق في الكري اولا في الذهبي حداها، كتجي اكثر من رائعه. من بين الاشكال اللي كنخدمهم بزاف وكيجيو راقين في المنظر وحتى في المذاق، لان اللوز كيعطي واحد المذاق زوين للصابلي. نتمنى انني نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم، ونتمنى ان لا فيديو يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا من الشكيلات اللي شاركت معكم. هذه هي خدمتي، وصراحه فرحانه بها وفخوره براسي، لان باش تكوني تعطي واحد الحاجه من يديك نقيه وزوينه والكليان يعيط عليك في التليفون يقول لك شكرا ويدعي معك دعوات ديال الخير ويقول لك الله يرحم لك الوالدين، اكثر حاجه كنفتخر بها وكنفرح بها. هنا غادي نقول لكم ما تنساونيش من واحد لايك، وإلا عجبكم لا فيديو بارطاجيوه مع الناس والحباب والصحاب والعائله، وتهلاو ليا في راسكم ودعيو معايا يهديني الله، ونبقى نمونطي الفيديوهات ونحطهم يوميا. يلا الكبيدات تهلاو في راسكم، فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامه.